بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أيها الأخوة الأعزاء. بصفتي أحد عاملي مركز البحوث العلمية في الفترة الماضية، أريد أن أكشف لكم اليوم حقيقة هذا المركز وما يتم بداخله. مركز البحوث العلمية والمعروف أيضا بسيرس الذي أقيم سنة 1969. إن الأسلحة التقليدية وغير التقليدية الموجودة تحت تصرف المركز كبيرة جدا وتعرضنا لخطر شديد. حتى الآن لم يستعمل بشار إلا قسم صغير من قدرات المركز بهدف إفشال ثورتنا. قصفنا بمئات الصواريخ والقذائف بجميع الأنواع. سلح قواته بذخيرة ذات نوعية عالية، ألغام، قنابل مدفعية إلى آخره. تابع إنتاج الأسلحة الكيماوية لاستعمالها ضدنا رغم نفيه القيام بذلك. لا يزال مركز البحوث يتابع العمل حتى الآن بإنتاج الأسلحة الهادفة إلى قتلنا. تدمير هذا المركز يعتبر بمثابة ضربة موجعة إلى النظام الذي يعتمد عليه لقتلنا. الموقع الذي أريد التحدث عنه اليوم هو موقع 340 موجود كيلومتر غرب مدينة حلب. في هذا الموقع يطور النظام الأسلحة الاستراتيجية التي تنتج فيما يدعى بمركز الطيران، مثل صواريخ وقذائف وطائرات دون طيار يستعملها ضدنا يوميا. هذا الموقع هوجم بالماضي على أيدي كتائب أحرار الشام، لكن الهجوم في ذلك الوقت لم يتعدى مبنى المكاتب الإدارية ولم يؤدي إلى أي أضرار تذكر على قدرة تطوير الأسلحة في الموقع. إن المعدات المهمة لهذا التطوير موجودة داخل مبنيين لم تتم مهاجمتهما بعد، وسأشرح عنهما لاحقا. يمكن الوصول إلى الموقع من مركز حلب، وبالتحديد من محلق الصنم، ومن هناك تتابعون بطريق الحمدانية حتى محلق أبو فراس الحمداني، حيث تتوجهون إلى اليمين عن طريق أبو بكر الصديق. تواصلون طريقكم بطريق أبو بكر الصديق إلى أن تصلوا لمحلق الشفاء الذي تأخذون فيه يساركم إلى طريق دارة عزة الموجودة في منطقة حلب الجديدة. تواصلون طريقكم بطريق دارة عزة. بعد عبوركم جامع زين العابدين تصلون إلى محلق باب السلام الذي تتابعون فيه طريقكم حتى تصلوا إلى الموقع. تجدون إلى يمينكم المدخل الرئيسي، مدخل A. بعد ذلك تتابعون سيركم حتى تصلون إلى تقاطع يؤدي إلى طريق ترابية من جهة اليمين. تستمرون بها حتى ترون مدخلا جانبيا، مدخل B على يمينكم. تتابعوا الطريق حتى تصلوا إلى طريق ترابية أخرى تسلكونها لجهة اليمين حتى تصلوا إلى مدخل خلفي، مدخل C، الذي يؤدي إلى مباني المخابر ومباني أخرى لإنتاج الأسلحة المتواجدة بمحاذاة هذا المدخل. إليكم عرض للمنطقتين الأساسيتين. يحرس الموقع عناصر عسكرية وتحيطه أسوار من الإسمنت تعلو لعدة أمتار وبها 4 مداخل. مدخل A هو المدخل الرئيسي إلى الموقع، حيث يقع قربه مبنى الإدارة. مدخل B، مدخل C المدخل الأقرب إلى المباني التي يجب إصابتها. بعد ذلك هناك مدخل D. المركز المتواجد في قلب الصورة هو مركز إنتاج الأسلحة المعروف بأنفاق الرياح. هذا المركز لإنتاج الصواريخ، وهو مؤلف من 4 أبنية في كل منها أجهزة من الضروري تدميرها لتعطيل هذا المركز. المبنى الأول عبارة عن صهاريج معدنية موجودة تحت أسقف معدنية خفيفة يجب تدميرها بالعبوات الناسفة. المبنى الثاني
الهدف الأساسي في هذا المبنى هو جهاز أنفاق الرياح وأجهزة أخرى، منها الحاسوب الرئيسي الذي يمكن عن طريقه التحكم بكل عمليات الإنتاج. المبنى الثالث برجين للتبريد، هوايات كبيرة ودوائر معدنية، يجب إشعال حريق كبير داخل الأبراج لتدميرها. المبنى الرابع عبارة عن جهاز أنفاق الرياح وأجهزة أخرى داخل المبنى، من ضمنها حاسوب التحكم، إطلاق رصاص ووضع عبوات ناسفة على الأجزاء الضخمة وإشعال حريق في المبنى كفيل بتدميره. ننتقل إلى المنطقة التالية، منطقة تطوير وأجهزة توجيه الصواريخ. إن تدمير هذا الموقع والموقع الذي سبقه سيشل قدرة النظام على إنتاج الصواريخ. في هذا الموقع يتواجد مبنيين وعدد من الأجهزة والمعدات الإنتاجية التي يجب تدميرها. صور لهذه الأجهزة. لتدمير هذه الأجهزة يمكن إلصاق عبوات ناسفة على هذه المعدات، يمكن أيضا إطلاق النار ورمي القنابل اليدوية على معدات التحكم. يوجد أيضا في هذا الموقع معدات إلكترونية يمكن تدميرها عن طريق استعمال المطارق وما شابه. للتوصل إلى نتائج مرجوة يجب إشعال حريق كبير داخل المبنى. إخواني الأعزاء، بعد أن علمتم أهمية هذا الموقع للنظام، أعتقد بأنكم تتفهمون أهمية الإضرار به. إن الإضرار بهذا المركز عن طريق مهاجمته يفسر جيدا القول إن أفضل عملية دفاع هي القيام بالهجوم. بهجومنا على هذا الموقع نستطيع أن نصيب بالضرر إمكانيات كبيرة للنظام، ونحصل أيضا على أسلحة متطورة وجديدة مخزنة هناك تعطينا قدرة كبيرة على مواصلة نضالنا. نتمنى النجاح لشعبنا والوصول إلى النصر القريب بإذنه تعالى.